السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا مرحبا بكم معنا في فيديو جديد على قناتنا. إذا في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نطرقوا لكيفية حساب لي سورفاس إلي بيريمتر ديال مجموعة ديال الأشكال على الأوتوكاد بمساعدة دي فيشي، يعني دي فيشي كيتزادوا على الأوتوكاد باش أنه يسهلوا لنا كيفاش نحسبوا لي سورفاس إلي بيريمتر سور اوتوكاد مع لافيشاج ديال لي ريزولطا سور ليكرون، يعني ان لي ريزولطا كيبقاو عندنا في ليكرون ديالنا. والجميل في الامر انه هاد لي ريزولطا هادو يمكننا نستعملوهم يعني في الطابلو ديال ليكسيل، يعني كنديرو لهم كوبي ابري ندير لهم كولي بلا ما نضطروا اننا نديرو السيزي ديال لي دوني في الطابلو ديال ليكسيل، يعني نطابيوهم كل دوني بوحدو. انا دوك لي دوني نديهم ديريكتومون الطابلو ديال ليكسيل ونستعملوهم في الميتري ديالنا. دونك هاد الطريقه هي كتستعمل باش اننا نحسبوا مثلا لي سورفاس ديال لي بلونشي الدراج ايتترا، مجموعه ديال الحوايج. دونك هاد الطريقه ان شاء الله غادي نستعملوها في لا فورماسيون ديال الميتري اللي غادي نديرها ان شاء الله. لي فيديو راه كنبريباروهم ان شاء الله. اذا في لا فورماسيون ديال الميتري كما قلت لكم غادي يكون في البروغرام ديالها ان شاء الله واحد نوفو تكنيك اللي كتستعمل في لي بيرو دي سود باش اننا نرياليزيو لافونميتري ديال مجموعه ديال لي بروجي، داكور، وبلا ما نضطروا اننا نبقاو نطابيو لي دوني سور اكسل. يعني الطريقه كتعفينا من ديك الطاباج ديال اكسل. دونك في هذا الفيديو غادي نشوفوا كما قلنا هاد الطريقه الجديده اللي هي ما تحتاجوا مجموعه ديال لي فيشي. غادي نحط الرابط ديال التحميل ديال هذوك لي فيشي ان شاء الله في الديسكريبشن، ومن بعد ما تيليشارجيو ان شاء الله هاد لي فيشي غادي نستعملوهم. نوريكم دابا الطريقه ديال الاستعمال ديال هاد لي فيشي، داكور. دونك اولا هاد لي فيشي كتبغي انه الشكل خصو يكون عندنا مخدوم بالبولي لاين، يعني مثلا بحال الشكل دابا مثلا هذا. دونك هاد الشكل مثلا مخدوم بالليني، داكور. دونك هاد الشكل مخدوم بالليني ضروري خصنا نردوه بولي لاين، يا اما نرسمو عليه بولي لاين يعني ندورو عليه كامل، ولا اننا نديرو ليه كونتور، يعني نديرو سي ان اونطري شوازير ان بوين ومن بعد نديرو هكا اونطري، داكور. دونك هذا ردو لنا بولي لاين صافي. ولا اننا نرسمو فوق منه كما قلنا، يعني فوق الشكل ديالنا بالبولي لاين. مي اسهل طريقه الا كان عندك الشكل يعني هكايا كدير كونتور باش ما تسهل عليك ما تبقاش تدور على الشكل. دونك طريقه الاستعمال، وانا اول خطوه اونطاب سور كلافي او. دونك ما قلت لكم باش تتبعوا معنا هاد لي زيتاب ضروري خصو يكون عندكم واحد الدوسيي اللي سميتو 1 2 3 اللي غادي نخلي في الديسكريبشن اللين ديال التيليشارجمون ديالو. اونطاب سور كلافي او اونطري ابري كنمشيو نقلبوا على داك الدوسي اللي عندنا اللي هو 1 2 3 كما قلنا، نقلبوا على السورف 4. دونك اون شيرش على السورف 4، ندخلوا مثلا هنايا تلقاو ديك السورف 4 ديالنا. دونك هذه هي السورف 4 شارجي. بوي هنا كيعطينا بان دوك لي فيشي كوريكتومون شارجي، يعني راه دخلناه لوطوكاد. دونك فيرمي ابري شنو غنديرو بعد ما شارجينا؟ نديرو اس 4 اون طاب سور كلافيي اس 4، يعني قلنا ليه من بعد ما دخلنا داك الفيشي دابا ديال بعد ما دخلنا داك الفيشي ديال السورف 4 لوطوكاد قلنا ليه بغينا الكوموند ديال داك السورفاس. دونك اون طاب سور كلافي اس 4 بوي اونطري. قال لك هنا شوا دي زوبجي، يعني داك لوبجي اللي بغيتي تحسب ليه السورفاس ديالو غادي شوازي، يعني نسيليكسيونيو كوم سا. يعني بامكانك انك تسيليكسيوني كل واحد بوحدو، مثلا نسيليكسيونيو غير هذا، سيليكسيونيو غير هذا، ابري نديرو بوطون درو يافيش لنا مثلا الريزولطا ديريكتومون، ولا ان نسيليكسيونيو جميع الاشكال اللي عندنا هنايا. دونك نسيليكسيونيو جميع الاشكال ديالنا بوي اون كليك سور بوطون درو، بوطون دروا وغادي يقول لنا هنايا نحطو مثلا الريزولطا ديالنا هنايا. الا واجهتوا هذا المشكل وخرج لكم هاد الفينيتور ديال التكست، يعني الكوموند اس 4 ما معروفاش في لوطوكاد، شنو غنديرو؟ غادي نحيدو هاد الطابلو اون طاب سور كلافي ثاني اي اونطري، بوي اون شيرش هنايا نديرو باركورير، نمشيو لداك الدوسي ديالنا اللي هو 1 2 3، بوي غادي نمشيو على هاد انفو 1 اوفرير، بوي اوكي. دابا بوي غنديرو اونطري باش اننا نديرو سميتو ونديرو ايشاب. دونك اون طاب سور كلافي ثاني اس 4 اونطري، بوي اون سيليكسيون لي زوبجي ديالنا كوم سا، ابري بوطون دروا، ابري نقول ليه افيشي لنا لي ريزولطا كوم سا، داكور. دونك كيما كتلاحظوا هما لي ريزولطا ديال لي فورم ديالنا.
دونك هنايا بالنسبه للسورفاس راه عطانا هنايا 200 متر كاري. بالنسبه للبيريمتر هو عطاه لنا هنايا ب 60 متر ليني. بالنسبه لهذا الشكل هذا هي السورفاس ديالو، هو دا البيريمتر ديالو، وكذلك هذا الشكل. وكما كتلاحظوا هنايا انه كل شكل عطاه واحد لو كود. هذا الزيرو يعني لو كود، لو كود ديال داك الشكل. يعني مثلا الا كتحسب مثلا المتري بهذه الطريقه في البلونشي، دونك كل بارتي من البلونشي كيعطيه هذا لو كود هذا. مثلا هاد البارتي يعطيها زيرو، هاد لابارتي يعطيها ان، ابري هادي نعطيها دو. وهاد الزيرو هادي اللي تحت شنو كتعني؟ السميه ديال لوكالك باش مخدوم. بما اننا خدمنا هنايا بالكالك زيرو، دونك هنايا عطانا زيرو. دونك مثلا الى بدنا مثلا لوكالك ديال شي حوايج، مثلا نمسحو هادو، نمسحو هاد لي ريزولطا نعاودو. داكور. دونك مثلا هذا نكريو مثلا هاد لي كالك جداد باش اننا نشوفو الفرق كي كيكون. يعني كنكريو مثلا لي كالك هنايا مثلا نسميوه بي اس. داكور. نختار واحد لا كولور هنايا، دونك مثلا ندير الصفر هنايا. دونك سميتو الكاركتيرستيك الاخرى اللي بغينا نبدلوهم. دونك مثلا نكريو واحد لو كالك اخر مثلا بي ا. داكور. ونشوف هنايا الكولور ديالو مثلا بلو روج. دونك اوكي. ابري اونفيرم هذا. مثلا دابا هاد الشكل هذا نردوه يكون بلو كالك الاخر اللي هو مثلا هاد بي اس. دونك وهاد الاخر مثلا نردوه يكون بالبي ا. داكور. باش نشوفوا الفرق. دونك من بعد نقولوا ليه دابا افيشي لنا لي ريزولطا، ونطاب سور كلافي اس 4 اونطري. دابا غادي سيليكسيونيو لي زوبجي ديالنا. داك بوطون دروا ابري لافيشاج هنا ديال لي ريزولطا كوم سا كوم سا. دونك كيما كتلاحظوا هنايا هو انه هاد الشكل هذا، هاد لو كالك باش مخدوم ليه هو زيرو، وهنايا هاد الشكل الثاني حيت مخدوم بلو كالك بي اس عطاه لنا لو كالك بي اس، يعني السميه ديالو. داكور. وهنايا كذلك حيت مخدوم بالبي ا، لو كالك ديال البي ا عطاه لنا بلو كالك ديال البي ا. دونك ان شاء الله كما قلت لكم دابا هذه الطريقه كيفاش كنحسبوا لي سورفاس اي لي بيريمتر ديال مجموعه ديال الاشكال على الاوتوكاد بمساعده هاد لي فيشي هادو. ان شاء الله يعني هذا غير اكزومبل، نوريكم الطريقه كيف الاستعمال، يعني باش نديرو لافونميتري. وبهذه الطريقه كتخدم حاليا في الاكثريه ديال لي بيريديتود، باش نحس انه كيربحنا الوقت بزاف. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.